السلام عليكم، عدنا والعودة أحمد. أنا bâtiment 21، deuxième étage، F4. هذا الصالون، la dalle de sol جديدة، الله يبارك، ما شاء الله. هاو primeur قدامك صحاب ال 21. هنايا كوزينة، عندهم لكم faïence، الله يبارك، جديد. صحاب bâtiment 21. أنا deuxième étage. هذه هي salle de bain. هذه chambre، première chambre. دير ثروة. Bâtiment 21، F3. هذا صالون. هذه كوزينة، دار لكم ال faïence جديد، الله يبارك. صحاب ال 21 jamais دخلنا عليها. Bâtiment 21، îlot 5، كاين 3 bâtiments، 2 R+9، 21 و 22، et la troisième 23 R+5. هادي ال loggia تاع الكوزينة صحاب ال F3. هنايا sanitaire. Bâtiment 21، deuxième étage، F3. هادي هي salle de bain تاع F3. Troisième étage، F3. راكم معنا في بث مباشر من موقع 700 logements، site 2، îlot 5، bâtiment 21. Cinquième étage. طلعوا sixième étage. أنا في sixième étage، bâtiment 21، الطابق السادس، six. على بركة الله، أنا داخلين KHD، KHD. بسم الله. هذا الصالون، الله يبارك، ما شاء الله. تحياتنا KHD. هذا الصالون قلنا. هذا الصالون. أنا في sixième étage، bâtiment 21، logement F4. داروا لكم دار دوسور جديدة، الله يبارك، ما شاء الله. أنا عجبتني على كل حال. هذه كوزينة، الله يبارك، F4، كوزينة فرنسا، الكوزينة. وهادي loggia تاع الكوزينة. صحاب bâtiment 21، ما نسيناكمش خاوتي، جيراني، ma famille، toujours et pour toujours، nous sommes ici. Dans le sud. نظرة جميلة، نظرة ما شاء الله. يا l'autoroute Est-Ouest تبان منا، تبان تاني. Sixième étage، F4. الله يبارك، ما شاء الله عليها. نبدلو cheminée هذا كاع، مسيا ونديرو test، جات ما شاء الله. نكملو première chambre على اليمنى اللي طل على cité la DL، 448 logements، site 2. كم طلع شابة على cité. طلعوا منا جيت ساعة، الله يبارك، ما شاء الله. شتا يطيح، الله يبارك. اللهم صبا طيبا نافعا ان شاء الله. En face ليها تجي salle de bain، faïence جديد تاع شركة جديدة، وجابوا لكم جديد، soit faïence soit dalle de sol. Salle de bain ال faïence فيها ال motif هذا، trois motifs هذا دايرين لكم. انا عجبني، شغل c'est un vivant، la couleur فيها. Voilà، نكملو. À gauche كاين sanitaire، sanitaire. Toujours bâtiment 21، sixième étage. La deuxième chambre، toujours طل ال site la DL. نديرو لكم ها dalle de sol جديدة، الله يبارك، ما شاء الله. هذه هي dernière chambre اللي تطلع على هذه الخانية تسمى. ها الله يبارك، ما شاء الله. ندخلو en face ليها chambre des parents، طل. على البولفار ولا الشارع الرئيسي، سميوه ما شئتوا. بلاكار هدايا، هذه هي ال chambre الاخرانية تاع ال F4 bâtiment 21. ايوا راهي والله هنا شابه. هاكو شوفوا ال périmètre، toujours رانا داخل موقع 700 مسكن عدل بالرقي، موقع 2 448 logements. دائما وابدا شعارنا لن نسكت حتى نسكن، ورانا نابليكيو في المقولة هذه، ماشي مجرد شعارات، يعني قول وفعل، قول وفعل. نشوفوا خرجنا من ال F4 تاع KHD، ندخلوا ان شاء الله ال F3. بسم الله. ها الصالون، كوزينه، هنايا les chambres، sanitaire. هادي F3. Salle de bain، انا chambre des parents، non ماشي des parents، excusez-moi غلط، ماشي des parents، une chambre une. انا toujours الصفحة الرسمية لموقع عدل البراقي 700 مسكن. هذه هي chambre des parents اللي فيها بلاكار، هذه 3. Bon هاد la face اللي نطلع كاع الموقع. يا ربي بداو béton imprimé وما على بالش، راكم تشوفوا ها live ها، دوك شوفوا شنو هادي، الله ما على بالي شنو هادي. دوك شتا هادي الزهر، parce que يطيح الشتا، ما على باليش est-ce que بداوها بداو لها النينو، والعلم لله، الله ما على بالي، العلم لله. واش راني نشوف راكم تشوفوا، لكم التعليق، الصورة من عندي، البث المباشر من عندي والتعليق من عندكم. Toujours 700 logements bâtiment 21. La batterie راه dommage، la batterie والله راه ديكونيكتيا، قعدت لها 10%. سيو كيفاش باش نروح bâtiment 22. والله الله غالب la batterie، ان شاء الله باك نلحق بها، نخرجوا منا. Bon الحساب يتحسب منا، الحساب يبدا الحساب باش كي نطلعوا درج منا ال bâtiment de R plus. باش نفهمكم، نديرو حنا رانا في rez-de-chaussée تحت les magasins commercial، ما كاش les logements، كاين تاع ال service ولا femme de ménage. الحساب يبدا منا، الحساب كي تطلع يبدا منا الحساب. Exemple premier étage 1 2 F3 1 numéro تاعها 1، toujours الاخرى فردي والاخرى اسمو زوجي، العدد الفردي والزوجي تبدا بال un. Exemple رانا نديروها في premier étage، دوك انا راني هنايا 5 étage، premier étage تبدا منا، هادي F3 1 الفردي والزوجي F4. بصح وشنو قلت لكم، ال bâtiment R plus 9 اللي فيهم magasin commercial. انا نعاود ال bâtiment R plus 9 ماشي الحساب كاع كيف كيف. يبدا deux منا 1، parce que انا قالها لي مدير المشاريع على كل حال 1 2. هايدا premier étage، ما نروحو ال côté اللي منا نديرو premier étage. هاي وراهي l'ascenseur 3 F3 4 F4 4 F4. العدد الفردي تاع ال F3 والعدد الزوجي تاع ال F4. راني نقول لكم les bâtiments R+9 اللي فيهم les magasins، اللي فيهم محلات تجاريه، parce que ما كاينش تحت logement، كاين service ولا femme de ménage، je ne sais pas. الحساب يبدا منا خاوتي، من هاد الجهة اللي رايح ليها دوك انايا. كي تطلع الدرج منا دوك باش نفهمكم bien، انا طلعنا درج هكذا، انا طلعنا الحساب يبدا منا. عدد الفردي تاع F3 وعدد الزوجي تاع F4. F3 جارك F4، 1 et 2. نعاودو نروحو، كاين couloir، كاين les escaliers وكاين l'ascenseur. voilà، هاي وراهي نديرو لها الليرة تاعها تاع البانتيان. 1 2 F3 حساب تاعها logement 3، F4 4. انا قلنا لكم وزيد تطلع par exemple قلنا لكم منا انا طلعنا درج لإعادة إفادة، premier étage soi-disant، F3 1، F4 2. ما نروحو منا F3 3، F4 4. كي يكونوا premier étage نطلعو deuxième étage. هاي وراي deuxième étage، bâtiment 21، وراي deuxième étage. la batterie راح تطفى لي تليفون، la batterie سمحوا لي، الله غالب، مصباح وانا نخدم به، الله غالب. قلنا 4، ومن بعد نروحو logement F3 5، ومن بعد نروحو F4 6، toujours الفردي في 5. وهادي F4 6. نولو deuxième étage وكملو deuxième étage. هاي وراي l'ascenseur. 7 F3، 7 F3 وال 8 F4. الحسابي تبدا بال F3، les bâtiments R+9 او الحساب تاعهم officiel. منا ال 8، 7 8 F4. dommage التليفون راح يطفى لي، اعذروني، I am sorry، اسف. كنت حاب نلحق لل bâtiment 22، كنت حاب نكمل، دوك يطفى خلاص. نسيي كيفاش. تليفون اليوم بزاف خدم ب les vidéos، درت les photos مخبيين، على كل ما نبارطاجيهم كي يكون عندنا متسع من الوقت نبارطاجيو لكم كاع les logements تاعكم بدون تمييز او تفريق. ما عندناش حنايا عقلية هادي، حنايا كممثلين عندنا عقلية نخدمو كاع الساكنه، وما عندنا حتى اشكال. اللي حاب يسال سؤال، اللي حاب يقول لنا، ماهوش مشكل كاع خاوتي. عفوا، تشوفوها. bon، نبداو من الدخله، هاي الدخلة تاع ال bâtiment باش الحساب ما يتلفكمش كاع الحساب ان شاء الله. سلام اخويا، ربي يعاونك. هاي الدخلة تاع ال bâtiment، هاي وراهي. انا داخلين bâtiment 20. انا طلعنا، انا ما كاش كاع السكنه، ما كاش كاع هنا، ما عندكم والو. ها عندكم بالك من اللي هي تاع نطلعوا premier étage. هاي قلنا لكم هاي الدخلة تاع la cage، هاي وين راهي. كي تدخل la cage، هاي l'ascenseur وين راهي. غندير لكم les bateaux لهنا ان شاء الله، على حسب رايي، هذا التفكير تاعي انا، les bateaux. وحنا نديرو هنا tableau d'affichage. المهم نطلعوا premier étage خاوتي. هاي وين راهي، هنا وين طارمو la poubelle، حاشاكم. هاي لك، دوك نديرو لكم باب premier étage. هاي وين راهي، الحساب يبدا منا. هاي premier étage، هاي لك one او كتبها en anglais one، un premier étage one. هاي وين راهي، الحساب يبدا منا، premier étage، ال un F3، ال un F3، هذه هي ال F3، ال un. السلام عليكم، ربي يعاونك شيخ عباس. وهذه هي F4، F4 2، F4 2، F3 1 logement 1، F4 logement 2. نولو خاوتي منا من جهة l'ascenseur. هاي وراهي l'ascenseur، تبدا منا l'ascenseur ولا من rez-de-chaussée، ما يهمناش. من يبداو les logements تاع الناس، 3 F3 4 F4. المهم وجي عبد الرزاق يكمل معايا parce que هو كان في bâtiment 12، قال لي la connexion شوية ثقيلة مع الشتاء و 4G ماهوش شغال كيما لازم الحال. المهم او جي لعندي ال bâtiment 21 يكمل لكم الحساب تاع les logements. Bon، هذه الحساب officiel. انا في ال bâtiment 21. قلنا لكم حنايا ولا par exemple ما على باليش، انا حبوا هنايا يديروا par exemple la bateau منا، طابلو تاع bateau ولا منا، حنا نديرو منا tableau d'affichage، afficher كاع اللي يسكنوا معاك، دير لهم كاع كيما قلت لكم في ال live هذاك النهار. هنايا afficher كاع السكان اللي معاك وكدا، on sait jamais كاش cotisation كاش، ما على باليش انا كيفاش تفهموا بيناتكم. على كل حال انا هذا l'idée تاعي، الفكرة تاعي. و منا الخرجه تاع ال bâtiment 21، ها la cage تاع 21. راح يطفى التليفون خاوتي، سمحوا لي، اعتذر باش ما يجوز ال live. وجا عبد الرزاق ان شاء الله يكمل ال live من عنده. ما.